السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل شكل سداسي جديد جميل ومميز سهل وبسيط لتكوين شال مستطيل أو بطانية بيبي أو مفرش للسرير أو مفرش للسفرة، أو كمان نكون منها ملابس زي شنطة، كارديجان، بلوزة، أي حاجة حابين نكونها من شكل سداسي. الشكل النهاردة في منتهى الجمال والروعة، وأتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. للقطعة السداسية الواحدة بنستخدم 4 ألوان. ممكن تستخدمي مجموعة ألوان مختلفة عن بعضها للمفرش، وممكن تستخدمي ال4 ألوان ثابتين على الوحدات كلها بتاعة المفرش بتاعك. يعني ممكن نستخدم السطرين الأول بلون، بعد كده بنشتغل باللون اللي بعده، بعد كده بنشتغل باللون التالت، وبعد كده الأخير بيكون هو لون القاعدة للمفرش كله أو للشال كله أو للقطعة بتاعتك كلها. وممكن نشتغل كل وحدة سداسية بمجموعة ألوان مختلفة على التانية تماما. تمام يا بنات؟ بالإضافة اللي ممكن أستخدم من ضمن الألوان اللي بستخدمها يكون واحد منهم من الخيوط الشنجار الملونة، يعني بتدينا فرصة نستخدم أنواع كتيرة وألوان كتيرة من الخيط. بسم الله الرحمن الرحيم. بنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. أول حاجة ببتدي أعملها وهي دائرة سحرية، وبداخل الدائرة السحرية بكون 8 غرزة نصف عمود. بعد كل غرزة وغرزة باخد سلسلة. شرحت معاكم الشكل المربع من وحدتنا النهارده، وحبيت ان كمان نشرح الشكل السداسي لان كل واحد فيهم بيكون ليه شكل وابعاد مختلفه تماما عن التاني، والوحده جميله جدا بصراحه وتستحق ان احنا نشرحها. بسيب مسافه من الخيط وعلى 2 من الاصابع او 1 من الاصابع ابتدي الف الخيط، برجع للخلف واجي تاني للامام. الخيط مش جنب بعضه، لا عكس بعضه بشكل متقاطع شكل حرف الاكس، وبرجع تاني من نفس المكان للخلف. هلف ايدي الناحيه التانية. هنا تكون عندك حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى وبكون فوق الحلقة التانية، بسحبها من تحت اللي هي الحلقة الأولى والف ايدي واحدة واحدة خرج الخيط من على الأداة زي ما احنا شايفين. بتأكد ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. خيط البداية بحافظ عليه عشان نقفل بيه الدائرة السحرية، لكن مش بشتغل بيه. اما الخيط المتصل بالشلة هو اللي ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. قبل ما اشتغل داخل الدائرة السحرية لازم اقفلها عشان ما تفكش معايا. بيكون عندك على الإبرة حلقة، بسحب الخيط وبخرج منها بغرزة سلسلة. طيب انا هشتغل بغرزة النصف عمود. لو هتشتغلي سلسلتين، طبعا ارتفاعنا لغرزة النصف عمود بيكون سلسلتين. لو هتشتغلي سلسلتين وتحسبيهم من العدد، فانت بتشتغلي سلسلتين بتعتبريهم نصف عمود، وبتشتغلي سلسلة كمان بعديهم. يعني في بداية السطر بتكوني 3 سلسلة، وفي نهاية السطر بتقفلي في تاني سلسلة ارتفاع السطر بتاعي. طيب انا ما بحبش اشتغل بطريقة السلاسل كبداية للسطر بتاعي. امال هعمل ايه؟ هقلل سلسلة من الارتفاع، وهي طبعا السلسلة اللي انا قفلت بيها الدائرة السحرية هعتبرها سنادة للنصف عمود الاول، وابتدي على طول اشتغل غرزة النصف عمود بشكل طبيعي. بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا كده 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج منهم. كده اشتغلنا نصف عمود. بعد النصف عمود الاول باخد سلسلة كمان نصف عمود، سلسلة، وهكذا. لو الدائرة السحرية واسعة شدي خيط البداية ضيقها شوية لغاية ما اوصل ل8 نصف عمود. كده 1 2 3 4 5 6 7 و8. اخر غرزة نصف عمود معايا، وما تنسيش السلسلة اللي بعدها. خلصنا السطر الاول. السطر التاني بيكون بنفس اللون السطر الاول. بسحب بقى الخيط بتاعي زي ما احنا شايفين بالشكل ده بقى في المنتصف او سنتر الدائرة. اروح لاول غرزة نصف عمود اشتغلتها. انا كده كده خلاص ماليش علاقة بالسلسلة الارتفاع. بروح للغرزة نفسها واشتغل، واضيف معايا كمان خيط البداية، وبسحب الخيط واخرج من تحتهم تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلق. السطر التاني ببتدي اشتغله فين؟ مش بشتغل فوق غرزة النصف عمود نفسها، ابتدي اشتغل فيه في السلسلة. بدخل بمنزلقة لغاية السلسلة وارتفع سلسلة. قلنا ان هي عبارة عن مجرد سنادة مش اكتر، يعني لا اكتر ولا اقل. وابتدي اشتغل داخل السلسلة 2 نصف عمود. 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. بعد كل 2 نصف عمود باخد سلسلة، بسيب تحتها النصف عمود اللي تحت واروح للفراغ اللي بعده واكون 2 نصف عمود. 1 2 سلسلة، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لاخر 2 سلسلة. ارجع لكم تاني نكمل مع بعض لان فيها امتداد بشكل مختلف، هنشوفه مع بعض. كده رجعت لكم وعندي اخر فراغين فيهم مكان للسلسلة. بشتغل فيهم المكانين دول يا بنات.
هشتغل 2 نصف عمود فوق السلسلة الاولى ساقطين، يعني مش هشتغلهم، هلف الخيط على الابرة، مش هشتغل فوق السلسلة نفسها، لا هنزل مكان الدائرة السحرية بتاعتي اللي هي كانت مقر السطر الاول. بدخل واسحب الخيط واخرج زي ما احنا شايفين، واشتغل النصف عمود الاول، واحنا كده فوق السلسلة على فكرة، بس ايه اشتغلناهم في مكان القاعدة اللي عندي تحت. والتاني كمان نصف عمود ساقط. هاخد سلسلة كمان، السلسلة اللي جاية هبتدي اعمل ايه بقى فيها يا بنات؟ نبتدي نشتغل واحد بس فوق الدائرة السحرية زي ما احنا، وبعد كده التاني بيكون فوق السلسلة اللي عندنا من فوق. تمام. اذا حابة ان انتي تتغاضي عن الخطوة دي وتشتغليهم كلهم في السلسلة فوق مفيش اي مشكلة. يبقى احنا كده اشتغلنا خلاص الفراغين الاخرانيين زي ما احنا شايفين. هي بيكون طبعا المطلوب ان هي يكون فيها التداخل اللي احنا شايفينه بالشكل ده، او الامتداد اللي احنا شايفينه بالشكل ده. بعد كده بروح فوق اول غرزة اشتغلتها اهي وبقفل. بس القبلة احنا كده اشتغلنا نصف عمود، ناخد السلسلة، ما ننساش السلسلة بتاعتنا، احنا خدنا هنا سلسلة، لا لازم ناخد السلسلة يا بنات، عفوا سامحوني. يبقى 2 هنا، 1 2 وسلسلة، والتالت كمان تحت، والرابع بيكون فوق وسلسلة بعده. لازم ما بين كل فراغ وفراغ يكون في عندي سلسلة زي ما احنا شايفين. وبروح بقى فوق اول غرزة وبقفل السطر بتاعي بغرزة منزلق زي ما احنا شايفين. بيكون ده شكل الراوند رقم 2. نبتدي نغير اللون للون جديد. طيب لما بغير اللون بمشي بس ايه، احنا بنشتغل بردك فوق السلاسل. همشي لغاية النصف عمود رقم 2، بنجيب اللون الجديد، نبتدي نسيب مسافة بسيطة ونلف حلقة على الهواء وندخل داخل الحلقة. بسحب الخيط واخرج منها واقفل عقدة بداية، وبسحب اللون الجديد من تحت ايه الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. في المرحلة دي بقى ببتدي امشي لغاية السلسلة بغرزة منزلق. فوق الفراغ اللي بيكون عندي فيه سلسلة بشتغل سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، بشتغل حشو سلسلة حشو. يعني كده بيكون عندك حلقة، بنزل مباشرة اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين بسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو، سلسلة مسافة في نفس الفراغ تاني غرزة حشو. يعني بشتغل غرزتين حشو ما بينهم سلسلة في الفراغ. بعد غرزة الحشو اللي هي طبعا بيكون فوق الاتنين نصف عمود دول، باخد سلسلة مسافة وانزل فوق السلسلة اشغل حشو سلسلة كمان مرة غرزة حشو بعديهم سلسلة. يعني بصوا انا من فوق بشتغل حشو سلسلة حشو سلسلة حشو سلسلة حشو على مدار السطر كله. اما من تحت فانا بشتغل في الفراغ مرتين. تمام يا بنات. نرجع تاني، حشو سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ حشو وبعديهم سلسلة، وبكمل ده لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني وبنقفل في اول غرزة اشتغلناها بغرزة منزلقة. طيب همشي بمنزلقة كمان لغاية السلسلة اللي ما بين الحشو، ومنزلقة كمان فوق غرزة الحشو دي، وهمشي كمان بقى ايه بس نغير اللون دلوقتي بمنزلقة لغاية السلسلة اللي بعد غرزتين الحشو. يعني كل غرزتين حشو فراغ في بعديهم سلسلة. دي السلسلة اللي انا ببتدي اشتغل فوقيها يا بنات. هسحب بقى اللون الجديد وامشي لغاية السلسلة بالمنزلقة الجديدة، هسيب الخيط الاخضر وبسحب بس الخيط اللي بخفيه معايا وانا شغالة. هرتفع سلسلة اللي هي بتكون سنادة وبشتغل غرزة نصف عمود، سلسلة كمان مرة في الفراغ من فوق غرزة نصف عمود. عاوزاكم بس تركزوا معايا في السطر ده لان هو فيه الشغل شوية. انا هنا دلوقتي اشتغلت فين في الفراغ اللي ما بين، بصوا هنا 2 حشو و2 حشو، في سلسلة ما بينهم مش هي دي اللي بشتغل فيها. السلسلة يعني بصوا حشو سلسلة حشو، السلسلة اللي في وسطهم مش هي اللي بشتغل فيها، بشتغل في السلسلة اللي ما بين كل 2 حشو. تمام، بسلاسلهم عشان بس ما تتلخبطوش معايا. فراغ بشتغل من فوق السلسله دي، والفراغ التاني يعني المفروض ان انا ايه هاخد سلسله دلوقتي. تمام، هلف الخيط واشتغل غرزه نصف عمود سلسله غرزه نصف عمود، هسيب الحشو سلسله حشو، المفروض اروح للسلسله دي واشتغل. لا انا مره بشتغل من فوق السلسله ومره بشتغل بسيب السلسله نفسها كمان. يعني سبت حشو سلسله حشو بسيب السلسله، صحيح هو ده المكان المفروض اشتغل فيه، بس بنزل بقى. شايفين المكان اللي اشتغلت فيه حشو سلسلتين حشو سلسله حشو تحت، هو نفس المكان اللي بنزل اشتغل فيه غرزة نصف عمود سلسلة كمان نصف عمود، باخد سلسلة
واروح اسيب الحشو سلسلة حشو واشتغل فوق السلسلة اللي فوق، يعني مرة فوق مرة تحت، نصف عمود سلسلة نصف عمود، بعدها سلسلة وانزل اشتغل فين، هلف الخيط هسيب حشو سلسلة حشو، ده الفراغ اللي المفروض اشتغل فيه فوق، لا هنزل هنا تحت عند المكان اللي هو فيه حشو وانزل اشتغل هنا. المرة دي هشتغل ايه يا بنات؟ مش هشتغل فوق كمان، لا ده انا عايزه انزل مش الفراغ ده، لا ده هنزل كمان للفراغ اللي قبل منه، تمام. واشتغل بقى النصف عمود بتاعي والسلسلة والنصف عمود زي ما احنا شايفين بالشكل ده، الشكل اللي بيكون فيه غرز كتير ساقطة زي ما احنا شايفين. سلسلة وارجع فوق السلسلة هنا نصف عمود سلسلة نصف عمود سلسلة، واروح هنا تحت الحشو بقى، يعني بسيب حشو نصف عمود حشو سلسلة حشو عفوا، وبسيب السلسلة وتحت الحشو الاتنين بشتغل نصف عمود سلسلة نصف عمود، تمام. سلسلة وارجع اشتغل نصف عمود سلسلة نصف عمود، ده من فوق احنا اهو. سلسلة المرة دي بقى مش هيكون، بصوا هلف الخيط هسيب الحشو والسلسلة والحشو واسيب السلسلة، مش هنزل في الفراغ ده، لا هنزل في الفراغ اللي تحته كمان. نصف عمود بتاعتك سلسلة نصف عمود سلسلة، وببتدي بقى هنا الف الخيط هسيب طبعا الحشو سلسلة حشو، وفي المكان اللي عندي هنا الاخير احنا بس كونا 1 2 3 4 5 6 7 8، لا احنا كده خلصنا. بعد السلسلة بروح بقى الاول غرزة نصف عمود اشتغلتها بدخل اقفل بغرزة منزلق بالشكل ده زي ما احنا شايفين بتكون السطر بتاعي ده. علشان كده قلت لكم ان السطر ده فيه شوية من الشغل بيكون فيه تساقطات، طبعا لو الالوان اغمق هيبان الخطوط الساقطة دي زي ما احنا شايفين. انا مش بحب اشرح بالوان غامقة عشان بس الشرح يكون واضح معاكم. نبتدي السطر الجديد ازاي؟ بنجيب اللون الجديد اللي هو بيكون لون قاعدة الوحدة، بقفل عقدة البداية وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة. أول حاجة بتقابلني في السطر هي ايه؟ نصف عمود سلسلة نصف عمود، بمشي بمنزلقة لغاية السلسلة، داخل السلسلة هبتدي اشتغل 6 غرزة عمود بلفة، هرتفع سلسلتين 1 2 وهعتبرهم مجرد سنادة مش محسوبين معايا من العدد، وابتدي اشتغل غرزة عمود بلفة 6 مرات. كده معايا حلقة بلف لفة بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات بسحب الخيط واخرج من حلقتين وارجع اسحب الخيط واخرج من حلقتين. 1 2 3 4 5 و6 من غرزة العمود بلفة. طيب هيقابلني بعد كده السلسلة اللي هي ما بين كل نصف عمود سلسلة نصف عمود، في سلسلة بعدهم، السلسلة دي بنزل اشتغل من عندها لكن مش بشتغل من فوق السلسلة نفسها. عندي هنا غرزتين حشو، تمام، حشو سلسلة حشو، هنزل فوق غرزة الحشو الأخيرة تاني واحدة ادخل واشغل فوقيها غرزتين حشو، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2، تمام يا بنات. هروح بعد كده لغرزة السلسلة اللي ما بين غرزتين النصف عمود واشتغل 6 عمود بلف، 1 2 3 4 5 و6 في نفس الفراغ. تاني برجع تاني عند هنا السلسلة بسيبها وبروح لآخر غرزة حشو عندي في السطر اللي قبلها واشغل 2 غرزة حشو، 1 2 في نفس الفراغ، وارجع اكرر في السلسلة اللي في وسط النصف عمود الاتنين بشتغل 6 عمود، في السلسلة اللي بعدهم فوق تاني غرزة حشو من تحت بشتغل 2 غرزة حشو، وبكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر، فوق اول غرزة عمود بلفة اشتغلناها ببتدي اقفل بغرزة منزلقة. السطر ده بيكون فوق كل غرزة بتقابلني سواء بقى حشو او عمود بشتغل فوقيها غرزة حشو زيها، هرتفع سلسلة وفوق كل غرزة بتقابلني غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6 فوق ال6 أعمدة و2 حشو يبقى 7 8. برجع تاني بكرر على الأعمدة ال6، 1 2 3
4 5 6 وكمان الاتنين حشو يبقوا 8 7 8 وبفضل بقى اعد كده 8 8 8 8 لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في بداية السطر الجديد بنبتدي نغير للون وبنبتدي نشتغل على الحلقة الخلفية الباك لوب. هبتدي فوق اول غرزة اشتغل غرزة منزلق. طيب تعال عشان نقفل بس في الحلقة الخلفية الباك لوب، يعني عندي هنا حلقتي الامامية بسيبها وبروح للحلقة الخلفية الباك لوب، هسحب الخيط واخرج بغرزة منزلق. نسحب الخيط الابيض من جديد تاني، انا بسحب الابيض ايه ما يكونش ملفوف على حاجة كده تمام. هبتدي ارجع اسحبه تاني وبيه هو هنزل في نفس الفراغ تاني منزلقة كمان غير اللي احنا قفلنا بيه. طيب انا هنا اشتغلت منزلقة، هاخد بعدها غرزة سلسلة، هسيب تحتها فراغ واروح للفراغ اللي بعده، بسيب الحلقة الامامية بشتغلش فيها واروح للباك لوب، شغلي كله في الباك لوب. هشغل غرزة منزلقة سلسلة، بسيب تحتها فراغ منزلقة سلسلة، نسيب تحتها فراغ ونروح منزلقة سلسلة، نسيب تحتها فراغ واروح ابتدي تاني منزلقة سلسلة، نسيب تحتها فراغ ونشتغل منزلقة. السطر كله بشتغل منزلقة سلسلة منزلقة سلسلة منزلقة سلسلة لغاية ما اوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بنبتدي نقفل بمنزلقة، والسطر اللي جاي كمان بيكون بنفس اللون هو الابيض. هبتدي اشتغل فوق المكان اللي فيه سلسلة، الفراغ اللي فيه سلسلة بمشي بيه بمنزلقة، هرتفع سلسلة واشتغل 2 نصف عمود في نفس الفراغ، 1 2. بعد 2 نصف عمود باخد سلسلة مسافة، هسيب المنزلقة واروح فوق السلسلة اللي بعدها اشغل غرزة حشو واحدة وسلسلة، هسيب المنزلقة واروح فوق السلسلة اللي بعدها اشغل حشو واحدة سلسلة، هنسيب المنزلقة ونروح للفراغ اللي بعدها واكون كمان تاني 2 غرزة نصف عمود، 1 2. هروح اكون، هسيب المنزلقة وفوق السلسلة اللي بعدها هكون كمان 2 نصف عمود، بس ما بين الاتنين نصف عمود الاخيرة واللي بعدها مفيش مسافات من فوق. انا عندي دي غرزة المنزلقة اهي، يبقى السلسلة اهي بشتغل فيها 2 نصف عمود، 1 2. وهنا تاني ارجع اكرر سلسلة، دي المنزلقة اللي بعدها ده مكان الحشو، سلسلة بسيب المنزلقة وفوق السلسلة اللي بعدها بشغل حشو سلسلة والف الخيط على الابرة، بسيب المنزلقة وفوقيها بشغل 2 نصف عمود، 1 2 يعني 2 نصف عمود عفوا 2 نصف عمود سلسلة حشو سلسلة حشو سلسلة 2 نصف عمود وبعديهم كمان 2 نصف عمود، برجع سلسلة، لا عفوا دول اخر 2 نصف عمود، هلف الخيط على طول بسيب المنزلقة وغرزة السلسلة اللي بعدهم كمان 2 نصف عمود، ويكونوا الأربعة ملتصقين زي ما احنا شايفين. طبعا هما كل اتنين في فراغ غير التاني، لكن هما من فوق مفيش بينهم مسافات، وبكرر دوت لغاية نهاية السطر. بكمل بقى زي ما احنا شفنا مع بعض وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر، اخر غرزة نصف عمود هنبتدي نشتغلها، هلف الخيط هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات باللون الابيض، لا مش هسحبهم بالابيض، هسيب الابيض واسحبهم باللون الاحمر اللي هو بيكون لون السطر الاخير او السطور الاخيره بالنسبه لك، اللي هي لون قاعده المفرش كله. ببتدي اروح لاول غرزه نصف عمود اشتغلتها وبقفل بغرزه منزلقه. في السطر ده انا بشتغل على كل الفراغات اللي بتقابلني، سواء سلسله او غرزه نصف عمود او غرزه حشو. اول عفوا اول غرزه بتقابلني بشتغل 1 2 3 4 سلسله وبعتبرهم غرزه عمود باتنين لفه، وكمان بعديهم سلسلتين 5 6، دول السلسلتين المسافه ما بين العمود باتنين لفه والعمود باتنين لفه اللي هروح اشتغله التاني. هلف الخيط مرتين وادخل فراغي التاني، اسحب الخيط واخرج، اسحب من حلقتين اسحب من حلقتين اسحب من حلقتين. بقى كده اشتغلت عمود باتنين لفه سلسلتين عمود باتنين لفه، هنشتغل 2 عمود بلفه واحده في الفراغ، يعني في الفراغ كل فراغ عمود واحد كده، 1 هتقابلني هنا السلسله. انا كده اشتغلت على بسم الله الرحمن الرحيم، نرجع بس كده ثواني، انا اشتغلت على النصف عمود والنصف عمود، هتقابلني السلسله اللي بعدهم بنزل من تحتها اشتغل العمود، والعمود التاني هيكون فوق غرزة الحشو، غرزة نصف عمود واحدة بتكون فوق السلسلة،
بعد كده 4 غرزة حشو فوق ال4 فراغات اللي جايين، 1 2 فوق السلسلة اهي، 3 4. نرجع تاني نشتغل غرزة نصف عمود، بعد كده غرزة عمود بلفة، غرزة عمود بلفة كمان. نرجع تاني بقى نكون الزاوية، عمود ب2 لفة، سلسلتين كمان مرة، عمود ب2 لفة هيكون فوق السلسلة اللي بعدها، وتاني برجع اكرر عمود بلفة عمود بلفة، نصف عمود، 4 غرزة حشو، نصف عمود، 2 عمود بلفة، ونرجع في الفراغ اللي بعده نكون عمود ب2 لفة، سلسلتين، والفراغ اللي بعده عمود ب2 لفة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بيكون معايا طبعا اتكون الشكل السداسي. هكمل وارجع لكم نشوف شكل وحدتنا مع بعض ايه في النهاية. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين اخر حاجة بنكون اشتغلناها عمود بلفة واحدة. ببتدي اعد 1 2 3 رابع سلسلة ارتفاع، ببتدي ادخل تحت حرفين من طبعا الاضلاع بتاعه السلسلة الاخيرة رقم 4، وبقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي ببتدي اشتغل بقى بطريقة مربع الاعمدة. انا بمشي لغاية السلسلتين الزاوية، وابتدي اشتغل 1 2 سلسلة، واشتغل عمودين سلسلتين عمودين في نفس الفراغ، او عمود سلسلتين عمود، 1 2 1 2 سلسلة، و1 2 عمود في نفس الفراغ، وارجع كل غرزة تقابلني بشتغل فوقيها غرزة عمود بلفة 1. ده كده العمود ب2 لفة فوقيه عمود، وكل غرزة من الغرز اللي قصادي سواء بقى نصف عمود حشو اي عمود بلفة، بنشتغل فوق كل غرزة غرزة عمود بلفة 1 لغاية ما بوصل لسلسلتين الزاوية. ببتدي اشتغل فوق سلسلتين الزاوية ب2 عمود، سلسلتين 2 عمود بلفة. بتكون دي وحدتك طبعا بتتكون من السطرين اللي في الاخر دول. اذا حابه تكبريها عن كده فبتضطري انك تشتغلي بنفس الطريقه، انك فوق كل فراغ بتشتغلي عمود، وبعد كده فوق السلسلتين بتشتغلي عمودين سلسلتين عمودين. لو حابه تكبري يعني عدد السطور عن كده. كده وصلنا لسلسلتين، نشتغل عمودين، 1 2 1 2 سلسله، وكمان 1 2 عمود، وبكرر بقى لغاية ما اوصل لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. طبعا السطر اللي فات هو كان السطر اللي بأسس فيه بيكون فيه ارتفاعات مختلفة، اما السطر ده هتلاقوا الخط معايا خلاص مستوي ومظبوط. بكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر، وفي نهاية السطر فوق اول غرزة عمود بلفة ببتدي اقفل بغرزة منزلقة. بكده بكون وصلت معاكم لنهاية فيديو النهاردة او فكرتي النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، وكمان تنول اعجابكم. متنسوش بقى فضل الله يسامحني اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس علشان يوصلكم مني كل جديد، وكمان تابعوا صفحتنا على الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طريقة التشبيك بتكون بالخيط والإبرة أو بغرزة المنزلقة، وكل الطرق موجودة عندنا على القناة اللي يحب يراجعها. طبعا أتمنى إن هي تكون سهلة عليكم وتنول أعجابكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.